Bonjour. Donc, dans la suite, il y a l'explication des objectifs de module développement d'applications mobiles. La dernière fois, je faisais les différents operating systems mobiles, l'architecture d'Android et les composants applicatifs Android. بعد نشوفوا l'installation et configuration de l'Android Studio et les SDK. Bien sûr, باش نديفلوبو les applications Android, خصنا un environnement de développement. Bien sûr, l'environnement de développement هو l'Android Studio. L'Android Studio اللي هو كما قلنا c'est un environnement de développement. C'est un environnement de développement des applications Android. Voilà. maintenant غنشوفو الموقع الرسمي ديال هاد فين غنتيليشارجيو هاد l'environnement de développement intégré. Bien sûr غادي نحتاجو ce qu'on appelle l'Android SDK اللي هي ان ensemble ديال اللي فيهاش ان ensemble ديال les API وهاد les API معروفين pour l'instant كاين API 29 API 28 API 26 ainsi de suite. Pour l'instant minimal API 16. هادو كلهم ce sont des versions ديال اندرويد. كاين اللي كيخدم بلي API وكاين اللي كيخدم بلي لي فيرسيون. مثلا نقول مثلا عندنا فيرسيون مثلا 9 فيرسيون 10 فيرسيون 8 وغادي، وكاين اللي كيخدم بالسميات. هانتو هنا سيوبلي راه يمكن لكم هنا تمشيو للهيستوريك ديال لي فيرسيون ديال اندرويد. هنا مثلا اندرويد 2.2 فريو، دونك سو غادير API باغ اكزومبل 16 مثلا نقول، اولا كاين اللي غيدير اندرويد 2.2 كاين اللي كيسميه فريو. دونك هنا كتعطيو اما التسميات وفريو يعني هذا التسميات ديال هذا سميتو الاشكال ديال الحلويات هنا. دونك هنا يمكن لكم تشوفوا جميع انواع ديال لي فيرسيون ديال اندرويد. هنا كيبان لك ليستوريك ديال كل فيرسيون. هادي مثلا لا فيرسيون اندرويد 6.0 مثلا اندرويد 6.0 مارشمالو 6.0 هي اللي كاينه بور لانستون. فوالا لا فيرسيون فوالا. وهنا شكون ابل جي دي كا. دونك هاد لا اس دي كا هي اللي فيها لي زابي. غادي نشوفو هاد لي زابي ملي نحلوهم نشوفو شنو كيكون فيهم كومبوزون. جي دي كا بيان جافا ديفلوبمون كيت. جافا ديفلوبمون كيت دو ديفلوبمون جافا. اش كنلقاو فيه هنا دي بيبليوتيك جافا لي بيبليوتيك جافا. دونك الا بغيت نخدم لي زابليكاسيون اندرويد خصني لونفيرونمون ديالي يكون فيه هاد لي زيرو. ان environnement de développement intégré اللي هو ان لوجيسيال اللي سميتو اندرويد ستوديو. غاد خصنا واحد لا بيبليوتيك ديال لي زابي اي ديالنا اندرويد اس دي كا، وعندنا غاد خصنا جافا ديفلوبمون كيت اللي هي اون بيبليوتيك ديال لي فونكسيون دي بيبليوتيك جافا بري ديفيني كنستعملو كنانستاليو بور لي زيكسبلواتي باغ لا سويت. هذا بالنسبه لونفيرونمون دو ديفلوبمون انتيغري. Bien sûr, pour l'installation et le téléchargement de Android Studio, que j'ai mis Android Studio. Bien sûr, elle est chez mon père, Android Developer Android. Et là, tu peux installer, télécharger Android Studio. بالنسبة للJDK, بالنسبة للJDK, c'est mieux d'installer Android Studio. Tu peux ajouter les API de Brésil. كما نقول لكم هنا كتكتب JDK. يدخل الموقع الرسمي ديال اوراكل. هنا تبدو تيليشارجي جي دي ديالنا جافا ديفلوبمون كيت، وهنا اون بو تيليشارجي اندرويد ستوديو. بالنسبه لي انا تيليشارجيتهم ديجا درت لانستالاسيون ديال اندرويد ستوديو.
دونك اون فوا كملتي لانستالاسيون ديال اندرويد ستوديو سا بون دو طون شي شويه. هنا tu peux هنا كيافيشي لك لا ليست دي بروجي اللي كاين ديجا اللي خدام فيهم. وهنا tu peux créer un nouveau projet. Tu peux ouvrir un projet existant. Tu peux importer un projet déjà créé Eclipse ADT. هذا سيتي باسي صافي مابقاش كيخدم به الناس. ديك الساعه قبل ما يبان اندرويد ستوديو كنخدمو بإكليبس وكنزيدو واحد اندرويد داتا تولز. هادي واحد البيبليوتيك كتزاد في إكليبس باش يمكن لك ديفلوبي زابليكاسيون اندرويد. دونك بالنسبه لنا غنديرو ستارت نيو بروجيكت. Bien sûr, بالنسبة لأندرويد ستوديو كاين لينا نديفلوبيو دي زابليكاسيون بور لي سمارت فون، بور لي تابليت، بور لي سمارت تي في، بور لي سمارت واتش، وحتى بالنسبة لي سيستم امباركي في لي فييكول. هنا في الأول كيعطي لك هنا لابليكاسيون ديال اش من ديفايس، واش فون ولا تابليت، وير او اس، تي في، اوتوماتيف هادي ديال لي فييكول مثلا، اندرويد ستينغ هادي اي او تي الانترنت دي زوبجي. دونك هنا نديرو فون ان تابليت، وهنا كيعطيك النماذج ديجا دي موديل ديال لي زابليكاسيون. حنا غنديرو امبتي اكتيفيتي ونديرو نيكست. من بعد هنا نسميو لابليكاسيون ديالنا عندنا فيرست ابليكيشن. هنا نلاحظ لكم دائما لا بليتر ماجيسكول. هنا كنديرو السميه ديال الباكيج مثلا com.star.first.application. وهنا لومبلاسمون دو سوكارد. وهنا عندك الحق تختار اللغه سواء الجافا سواء كوتلاين. هنا بالنسبه لنا غنخدمو بالجافا. اي بيان سور هنا اس دي كا مينيموم داكور. هنا بالنسبه لنا لا بي اي 16. دونك هنا عندك كما تلاحظوا هنا عندنا 3 فاصون باش كايدونتيفيو لا فيرسيون ديال اندرويد، سواء بالسميه جي دي بي مثلا. هنا كما هنا نديرو غير التسميه ديال الشوكولاط جي دي بي انسوسيت، اندرويد 4.1 اولا ا بي اي 16. دونك الا كليكتي هنا كتلقى هنا 30 درت لا ميزاجور ديالو. دونك هنا دار ا بي اي 30. دونك الا بي اي مينيمال يعني اي واحد عنده دابا سمارت فون على الاقل تكون عنده 16. بيان سور كاين اللي غيقول لي علاش اختارينا هذه 16، حيت هنا يور ابليكاسيون ابروكسيميتي. هنا كما تلاحظوا لا بلوبار ديال لي ديفايس اللي مينيموم عندهم هنا ا بي اي 16. يعني ما غاش نلقى مشكل في الانستالاسيون ديال لابيكا ديالك في لي سمارت فون. من بعد فينيش. دونك فوا نديرو فينيش غادي يكرينا لابليكاسيون. هنا ملي غادي كرينا لابليكاسيون ديالنا غادي نشوفو لاركتيكتور ديال هاد البروجي اندرويد، لاركتيكتور او بروجي اندرويد. ومن بعد غنشوفو كومون بيرسوناليزي هاد لونفيرونمون دو ديفلوبمون انتيغري. دونك هادو هي المراحل كيفاش نديفلوبي ولا نانستاليو لونفيرونمون دو ديفلوبمون لي زابليكاسيون. دونك في الاول خصنا نانستاليو جي دي كا، من بعد غنانستاليو الاندرويد ستوديو كنزيدو لي زابي اي ديالنا. صافي لي زابي اي ديالنا اللي قلنا لكم راه كاين بزاف. لا ماكسيموم دابا هي ابي اي 30 كل ما كتكون واحد لا فيرسيون. دونك فوالا بالنسبه للناخذ لنا نطوندو دو شارجمون ديال اندرويد ستوديو. هنا في اندرويد ستوديو غادي نشوفو كومون انستالي دي بلوغين. من بعد غنشوفو كومون انستالي دي بلوغين اللي كيساعدونا في الديفلوبمون دي زابليكاسيون.